ماكو طيور حتى لا طير. بشلش فقر حتى ريق ما اعطتني اليوم، والله ما ادري موتتني هاي ام شلش. اكو طيور ماكو. طير هنا. اخ قلبي صوبني هذا الحلو، اخ اخ قلبي. هاي الطيرة الحلوة خوش صوبتها. هاي مو طيرة طلعت، هاي مرة مرية. هاي اعطك بالقاع قعدي. صوبتني بقلبي. منين؟ قعدي قعدي قعدي. صوبتك انا يمتى؟ شعرك صار امي. انت جاي منين انت؟ جاي القاع هنا، ايش عندك؟ جاي اتونس. تونسين؟ اي. انت متزوجة؟ ما متزوجة؟ ما متزوجة. ها. يعني خطيبتي منا وهيك. كانت شيء ما عدت مرة. انا عندهم شلش هاي موتتني متعبتني. إيه؟ انا تزوجت واحد فتن علي. إيه؟ حتى كتلتني مرة. باع ابو شلش ويا من قاعد ويا رسمية البار، انا لا اقدم شلش. رسمية رسمية ترى انا بشلش ترى مزهقتني الزهق، اذا شافتني هنا تلعب بي عمل. ذيك المرة تزوجت كتلتني سوت فيه بي عمل. باكر اجي القاك بهذا المكان. okay؟ يلا bye. يا ابو شليش يا عزيزي يا روح ابو شليش. ها ها ابو شلش يا بعد خرب بيتي طلع للصيد. يا للصيد لقيته متواعد ويا رسمية. يا رسمية البايره. ابو رسمية البايره. ابو ابو شليش ما يخونني والله، حتى توعد عليها على باكر قال لها تعال بهالمكان نفسه. تواعد؟ ايه. لا هو ابو شليش يحبني والله، ما يحبني والله يحب، هو وعدني. تتذكرين من قتلنا هاي؟ قتلناه هو ومرته بالشاط وطلقها وطلق وسواها سمك صورة ثانية. هسه ما تواعدوا به الساعة باكر نفس هذا الوقت. هسه احنا نروح. ايه نروح نشوف. انا حصلت لي اذا متواعد اروح اروح لهذا الشيخ. متواعد انا سمعتهم سوي له سحر. كان هذا هو نروح بعد شوي نسوي له سحر الا قرمها. قومي يا عيوني. مشينا هذا هو الشيخ اللي قلت عنه. الله يسعدك شيخنا. هلا مرحبا. شلونك؟ الله يخليك. شيخنا انا عند ردي تعبني كلش موتني. مصيبة. يوميا يجيني يقول لي اريد اروح اتصيد، يصيد طيور، يروح ويصيد لبنات. وين هاي ما عندها رجل يروح يصيدها لي. لغاية يعني لغاية بهاي السالفة. اي يروح يتواعد ويا بنات، انا اريد لك تسوي له سحر، سحر يكون كبير كبير يقرمه. يقرمه ويجرمها، يبهدل احوالهم اثنيناتهم. اثنيناتهم. اي. سهلة هاي. وهي ما تطلب انا خادم. سهلة سهلة. تفضلي. نقعينه. ايه. وشربينه. كم مرة اشربه؟ مرة واحدة؟ مرة. عصر الصبح. الصبح من يطلع من الصيد يجي هناك تقرمينه. ام شليش وين رحتي؟ هاي خذتها جاسمية وراحت. وين خذتها؟ ما ارتاح هنا انا كلش. كل مرة سوى لي سالفة، تزوجت وفتنن علي. هسه اريد اخطب رحت للصيد طق بالقاع. ان شاء الله الصبح وعدنا انا وياها نطلع سوق، بس خل تجي هاي ام شليش يصير خير. خلنا ننام انا ما تجي. نسوي لنا عشاء، بدون عشاء. نايم الصياد. مش ليش صيادني ما تجي. عندك؟ ها طلعت من العصر ما جيتي؟ سلم علي جاسمية. جاسمية هاي شو عندك وياها؟ شعندي غيرها؟ هاي فتنة عمت علينا. سوت لك عمت علينا. خلتني على بساط الفقر. شوف شوف انت تاجر الشيطان. وانت فقر ابن فقر. هذا احكي على ابوي. نهضيتك فقر. خلتني بدون عشاء. يلا انقلع جيب لي الماء انقلع. ايه اجيب لك ماي وصل لي الشيخ اليوم. شيوخ هذا. يلا. هذا جبته لك. خوش ماي هذا يخبل اليوم. عم صدق الشيخ ايش بيك؟ شنو اليوم طلعت شاي؟ بعد جايتك شاي بس اليوم صار اسبوع ما جايتك. عازمتني بالبستان تعشينا سوا. اكيد بالبستان؟ اي بنفس البستان. ترمي في طيارات. طلعت من الصبح اشرب ما اعطيتني، رحت انا صدق حمامه مقذله. وين؟ طارت. شلون طارت؟ طارت. بلكت تجي باكر. تجي ان شاء الله ان شاء الله، الله يسمع من حقك. سويت عشاء لا؟ شو سويت انا؟ كل شيء ما افتهم. قلت شاي وشربت. بس يلا قوم سوي لي ما سويت عشاء. ليش؟ كيفي؟ شنو شايف علي اليوم؟ كيف ما سويت لك عشان متعشي شو عجبني؟ ما قوم. شو تسوي؟ ادري وين رحتي انا ادري وين؟ رحتي هذا الشيخ الساحر. رحتي له شربت ماي؟ شربت ماي؟ شربت ماي. اشرب بعد اشرب. اشرب بعد اشرب بعد. حطيت بيه. حطيت بيه. حطيت بيه من هذولين قالوا لي عليهن؟ هذا راح يشد لك هذه لو بعد ما تزحف عليه. وانا رجلي. مداك رجلي هاي شو ضرت منك؟ لا. مو اطلق انا ترى، يا ما اطلق ذيك. لا تطلقني لا. وبعد لا تمشيني هاي جويسمية. هذا ماي اصبه عليك. خوش. خليني امشي طبعا.